السلام عليكم يا جماعة الخير، رمضان كريم علينا وعليكم. طبعا يا جماعة اليوم فيديو عن راح نزين الاشياء رمضان، هلال وهدول الاشياء. و yep رشيد شو راح نسوي؟ طبعا يا جماعة الخير مثل اخويا حكى كل سنة وانتم سالمين، ان شاء الله رمضان كريم علينا وعليكم. طبعا شيء اكيد يا جماعة الخير راح نزين الاغراض لرمضان، وثاني شيء راح نجهز يوم، طبعا يوم اول نهار رمضان. ما راح نطول عليكم بالمقدمة، راح نجهز اشياء رمضان، وثاني شيء راح نعمل مع بعض اشياء السحور يا جماعة الخير، كيف بدنا نسحر او كيف بدنا شو بدنا ناكل هالاشياء. رح المهم نفرجيكم طبعا، رح نفرجيكم كل شيء اول باول، ولا تنسوا تحطونا اشتراك و like وفعلوا جرس. طبعا اهم شيء يا جماعة الخير القناة لسه جديد، بدنا دعمكم، دعمونا القناة عشان نشجع اكثر وننزلكم دائما فيديوهات. بالضبط، وان شاء الله في اشياء كويسات يا جماعة الخير. المهم هسه بنعيفكم بالفيديو ونقول let's go. Okay يا جماعة الخير، هسه بلشنا بجهزنا اغراض، لسه ما زبطنا اي شيء. طبعا زبطنا، جبنا اغراض اللي نحن شاريهم. طبعا نسيت، انا واخوي نسينا نصوركم من المحلات اللي اشتريناهم. طبعا هسه راح نفرجيكم، او محمد كمان بدي راح اورجيكم اضويه والاشياء اللي اشتريناهم نحن. طبعا خلينا نبلش اول شيء شو نحن شاريين و نورجيكم واحد شغله شغله. طبعا بالاخير راح نفرجيكم كيف راح نظبط والاشياء. المهم خلينا نبلش بالشغلات يا جماعة الخير اللي نحن شاريهم. فك هذا محمد. طبعا يا جماعة شوفوا هالضوء، راح افك قدامكم، راح نشوف، لسه ما بعرف شلون بيشتغل ولا، اكيد ما نعرف كيف، ما بنعرف، نشوف. طبعا نسينا نصوركم مثل رشيد قال نصوركم، لازم كنا نصور برا، بس تعرفوا كان شوي كنا مستعجلين. yep طبعا خلينا نفك هذا اول شيء. شوف والله حلو رشيد، شوف الله، شوف يا جماعة بدي مثل هيك، بس اكيد بشتغل فيها اضوية. اكيد اكيد، اللي بدون يعني موجودة فيها هاي هالشي، تحط لها بطارية وبتشتغل. راح نورجيكم طبعا اخر شي راح نرتب انا ورشيد وراح نورجيكم. خليها على الطرف. في هذا كمان يا جماعة الخير، خلينا نطالع شوي شوي عشان ما ينكسروا او ينتعجوا. جماعة الخير هسه okay هذا الشغل مثل هلال، منظر كمان حلو يا جماعة الخير. هسه راح نشوف مع بعض مع أضوية مع أضوية، يعني حركات وركات يا جماعة الخير. يعني هسه بدي افرجيكم، بصير احلى شوي. بالضبط، هسه راح نفرجيكم كيف بدنا نشغل، كيف بدنا نعمل وشو. طبعا يا جماعة اشترينا هذا، بس ما بعرف هي قماشة ولا شو هي، ما بعرف، ما بس نحن شلناه وجبناه، بس شلناه وجبناه. بالضبط، بس ما بنعرف شو. نحن مش يعني عادة فينا نفك ونشوف، فاهمين كيف؟ شلناهم اشتريناهم، حطيناه بالكيس، بيجي هيك. هي okay حلو، قماشة ولا لا؟ لا هي مثل هي يا جماعة الخير، بيحطوا عليها زينة، هدول الاشياء اللي اشتريناها بحطوها عليها. بالضبط اكيد، هسه نفرجيكم كل شيء، بصير راح نورجيكم كل حاجة، مناظر حلوة ترى يعني. okay يا جماعة الخير، في عنا هاي يا جماعة الخير، شايفين هاي بدخل شمعة فيها، او نحن بصراحة ما مثل جامع جبنا الشمعة، قلنا يا اما نحط شمعة جواتها يا جماعة الخير، يا خلينا نشغل هيك، شغل يا محمد بعد اذنك. نحن في اشترينا هي يا جماعة الخير، هي قلنا يا بنحط جواتها او الشمعة، بس كأفضل راح نشوف، ما بعرف اي شغلة حلو. اتوقع هي والله هي كمان ضوية، بيجي هيك الشمعة، ما بحط شوف، بس اتوقع هي احلى، بصير هيك احلى. هي يا جماعة الخير حاليا في ضوء، بعد ما نجهزهم راح يبين هيك يعني على كيف كيفكم. خلينا هسه نحطها على الجنب. طبعا شرينا شمعة كمان، شمعة العادي اللي لها ريحة كمان، ريحة الفانيليا، بس ما بنعرف، راح نشوف كل حال. okay يا جماعة الخير، طبعا شارين نحن هي كمان، هي ترى كمان منظر حلو على شكل هلال، فيها جامع. فينا كمان هي نحط شمعة. او نحط هيك كمان نفس الشيء، كمان بيطلع منظر حلو. yep. يعني هيك. المهم بالاخير بالعطمة راح يبين كل شيء يا جماعة الخير. وشو شارين كمان؟ طبعا يا جماعة شوفوا هاي، هي عجبني اكثر شيء. هون مكتوب رمضان وفيها مثل هلال هون. طبعا راح اشغلكم. حلو كثير منظر. yep. هي حلوة كثير، فيها غنية كمان. اسمعوا هذا عجبني اكثر شيء. شو رايك شيء؟ الموسيقى لحالها يا جماعة الخير احساس بيسحب. 10 من 10. انا كمان عندي 10 ب 10. يا هلال. ايوه خلينا نطفي. في هي عدد فيها كمان اغاني كثير، مو اغاني تبع رمضان يا جماعة الخير. اشترينا هاي كمان، هاي ما بعرف ببين نظامي. هاي ببين. اشترينا هاي كمان يا جماعة الخير، كمان هاي بنحط بالزاوية او بمكان. المهم هسه راح نفرجيكم كل شيء. شو باقي عنا؟ باقي عنا هاي، ضل هديك كمان، هاي فرجيناهم. هاي هاي صح. okay نحن اشترينا هاي كمان يا جماعة الخير، هاي كمان بتخلي شغل ضوء. ضوء. انا ببالي، okay انا ببالي يا جماعة الخير شمعة. okay حلو، كمان بتخلي الضوء حلو كتير. وفرنا الشمعة يا جماعة الخير. هسه بتكتبوا رشيد صح. رشيد بخيل على الشمعة. لا لا يا جماعة الخير. باقي عنا هي مثل الفانوس. فانوس يا جماعة الخير، ايام باب الحارة. اي حلو كمان. هاي تفتح الباب كمان هون. والله ترفع فوق كمان. المهم ما بعرف. المهم راح والله فتحت. okay حلو كتير يا جماعة الخير. بتحط لها الشمعة وتسكر الباب وتعيفها. سكرنا الباب عليهم. حلو. المهم راح نشوف، راح نظبط كتير يعني منظر يكون حلو كتير. شو باقي عنا؟ في عنا هي تبعت العجوة. تبع العجوة يا جماعة الخير، هسه راح افرجيكم. اشيل الكاميرا اول شي، ثاني خلينا نجيب الكاميرا. طبعا يا جماعة الخير جايبين هذا كمان، هاي منظر على الهلال والعجوة بالنص. المهم منظر حلو كتير. راح نساوي كل شي مع بعض. هسه عميتكم بالضوء صح؟ سامحوني يا جماعة الخير. المهم خلينا اقلب كاميرا. المهم يا جماعة الخير هاي قلبنا كاميرا. هسه راح نبلش تطبيق. راح نرتب على كيف كيفكم، نشغل أضوية وكل شي على 24 وراح تشوفوا انتم بالاخير، تعطونا رايكم بالتعليقات وحمسونا يا جماعة الخير عشان ننزلكم انا ومحمد دايما، ننزل فيديوهات دايما. ويلي بدكم اياه اكتبوا لنا بالتعليقات، اهم شيء، ولايكات اهم شيء يا جماعة الخير، واشتركوا بالقناة. ترى لسه قناة صفر متابعين، انا واحد اخوي اثنين. تابعونا القناة يا جماعة الخير. وخلينا نبلش نقول let's go على تطبيق الاشياء يا جماعة الخير. يلا.